يا كريم يا الله. هو بداية موفقة. تعالوا نفاجئكم، surprise. الأول، الثاني، الله الله. اللي بعده يا باشا، أين أنتم؟ يا حرام يا أخي، حالف يمين ما تموت أنت يعني. ابلع يا أخي ابلع. يا حرام ال hit mark. ابلع، nice. اوه الخمسة. Easy double kill. رايح فين يا محترم؟ رايح فين يا اخونا؟ خلي سيف الكاتانا ينفعك يا اخي. ارحمونا جماعة السيف، ارحمونا يا اخي. هو والله بستاهل صفقة يا اخي، والله بستاهل صفقة. الله على الذكاء. يا رب انصرني يا رب. الأول، الثاني، يلا اللي بعده اللي بعده على السريع. تعال يا باشا. يا حرام. الله، تعالوا يا حلوين. تعال يا اخونا بالله، تعال. اللي بعده يا اخي. والله ال skin، skin اللوكاس يا اخي، هذا المعي ما في احلى منه يا اخي. يا حرام hit mark يا حرام. COD Mobile يا COD Mobile، ارحمينا يا COD Mobile، بكفي لك. عاش. معنا واحد اسمه تابر هندي. يا رب تجي kill يا رب، يا رب kill يا رب. اوه الله اكبر، ايه ده؟ الله اكبر عليك، ايه الحلاوه دي؟ اظهر بان عليك الامان يا اخي. ما في امان بهاي الحياه يا اخي، لا توثق باحد، لا توثق باحد. يا باشا انت وين مكمبرين؟ بالله عليكم وينكم؟ تعال يا باشا، ابلع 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 ابلع. خلي السيف ينفعك يا اخي، خلي السيف ينفعك. ارحمونا يا اخي ارحمونا. ابلع ابلع، nice. الخمسة الخمسة لك، عاش عاش يا اخي. شو عم تعمل يا اخونا؟ ابلع. اللي بعده. اوه طيب 25، ممتاز. يا الله ضليت لحالي يا رب. اوه استر يا رب. ممتاز ممتاز. اللي بعده، اين انتم؟ تعال يا غدار اسمعك. ابلع ابلع. اللي بعده يا باشا، خلينا نخرطش شوي العتاد. A few moments later. يا رب نصرك يا رب. بدي جيبك يعني، بدي جيبك يا اخي. وينك؟ تعال لا تهرب، تعال. اثبت يا اخي، اثبت يا اخي. ابلع لك عاش. المهم جبت الأربعة يا أخي.